هو اللي اختارهم البنات، ماشي انا اللي اختاريتهم. style تاعو هو داير كيما هكا. قلت لكم يبغي حاجة شابه، يبغي حاجة classe، يبغي حاجة خفيفة، ما يبغيش الماكياج بزاف، ما يبغيش هذوك اللي يركبوا الظفار، ما يبغيش هذوك اللي يركبوا الرموش، ما يبغيش اللي دايرين عملية التجميل. الزدر والكرش عرفوا اليوم، بصح المصاطه ما مش فايقه لها. راني غادي نصارحه، بصح المصاطه المشكلة ما فيهاش ثقابي، ما فيهاش علامات كيعمروا لي. يعني عندي زوج بنات، حاجة باينة نخدم جسمي، حاجة باينة نخدم جسمي. ال filler ما على بالوش بيه، داكشي يبانو طبيعيين، والله ما على باله بال filler. النيف كيفاش نصارحه بالنيف؟ وراس بنتي جنة ويريد اللي ربتها في يدي يا البنات، وراس بنتي جنة ويريد ما يعرف راني دايرة عملية النيفي. خاطرش علاه مكاش les cicatrices، مكاش العلامات تاع الخياطة في نيفي. تشوفيني تكذبي تقول راني دايرة عملية نيفي، مكاش مارا مكاش. خيطوني خيط داخلي، ما خيطونيش على برا، خيطوني من الداخل.